السلام عليكم ورحمة الله. برحب بكل اللي بيشوفنا ويتابعنا على قناة حياة أسماء. النهاردة طبعا هنتكلم على جميع أنواع الإسهالات. الإسهالات خصوصا في الفترة دي كتيرة جدا جدا، أنواعها كتيرة. فيه الإسهال الأخضر وفيه الأبيض وفيه الأصفر وفيه الأحمر. فاحنا يعني كتير قوي ممكن تستخدمي أدوية كتير جدا جدا وما تجيبش أي نتيجة. يعني الادويه في الصيدليه البشريه كتير وفي الصيدليه البيطريه كتير برضو، ولكن هتحسي انها مش جايبه نتيجه. يعني هتقولي لا مفيش حاجه نافعه، خصوصا الاسهال الابيض اللي الكل بيعاني منه. والاسهال الابيض انا دايما عليه بقول، يعني دايما بقول على الاسهال الابيض الاسهال المميت. فطبعا احنا يعني شويه هنستغنى، يعني احنا خلاص جربنا كل انواع الادويه، وعايزه اقول لكم لا نركن كل الادويه دلوقتي على جنب وهنستخدم حاجه طبيعيه حلوه جدا جدا في بيوتنا. الحاجه ده هي مش مكلفه بالمره، واحنا لما بنتكلم بنقول مش مكلفه مش هنخترع اي حاجه، يعني اي حاجه هنجيبها ونقول عليها لا هنديها للاسهال. لا، الحاجه دي كويسه جدا جدا. عايزه اقول لكم ان هي بلاش، وهي دايما في مطبخنا. الحاجه دي في مطبخنا، احنا دايما بنحطها في اكلنا، بنطبخ فيه بالحاجه دي. فهي يعني مش هتخسري حاجه. حتى لو انت مش مقتنعه بالكلام اللي انا بقوله مش هتخسري حاجه. عندكوا الحاجه دي في المطبخ، هتجيبيها وتجربيها للطيور بتاعتك كلها. والله عندك حمام، عندك فراخ، عندك بط، اي حاجة اللي موجودة عندك من الطيور عندها اسهال، او لسه حاسة ان هي ممكن بادئة في الاسهال، او انت عايزة تحافظي عليها تبقى وقاية من الاسهالات، هتحطها لهم برضه. عايزة اقول لكم الكزبرة، كزبرة حلوة جدا جدا. يعني عايزة اقول لكم الكزبرة الناعمة المطحونة، مش احنا نحطها سليمة، الكزبرة المطحونة دي هتحطي منها معلقة واحدة بس. يعني حسب كمية المية اللي انت هتحطها، هتحط رتل، هتحط رتلين مية، حسب كمية المية اللي عندك وحسب كمية الطيور اللي عندك برضو. عايزة نقول فوائد الكزبرة: تحافظ على البكتيريا النافعة وبتعالج البكتيريا الضارة، كل انواع البكتيريا اللي ممكن تيجي تلاقيها في طيورك، لانها طبعا البكتيريا دي اضرارها كتير جدا. اولا بتنقي الجسم من كل حاجة. يعني عندك الفراخ بتعاني من اي حاجة غير الاسهال، هي بتعالجه، حلوة جدا جدا. انت بس هتجيبي معلقة او معلقتين وتحطوهم في هتحطوهم في المية. ممكن تحطها في مية تدوبيها في مية، وممكن تحطها في سرنجة وتحطي للفرخ مباشرة او للبطة مباشرة. والله عايزة تحطيها في المية تغليها، معلقتين الكزبرة دول اللي هما المطحونين تغليهم وتحطوهم عندك في سقاية المية. السقاية بتاخد معلقة، تغليها وتحطيها في المية في السقاية يشربوا، حلوة جدا جدا. بتنظف الامعاء بتاعة الطير عندك جدا. وكمان لو الطير عنده بتحافظ عليه بتعالج الاسهال، بتعالج الامساك. عندنا طبعا الكوكسيديا بتعالجها. يعني احنا طبعا جربنا الكوكسيديا، جربنا فيها الشيح، والشيح كان جميل برضو. الشيح كان بجد كان خطير في علاجها. احنا برضو بنقول الكزبرة جدا جدا حلوة ومفيدة وتعالج الطير. يعني انا بركز على الاسهالات لاني دايما انا بخاف من الاسهال كتير قوي. اقول الاسهال البني، الاسهال البني ده سؤال بيتكرر كتير جدا يا جماعه. لا، انتوا جربوا الكزبره وهيقضي على كل الاسهالات، سواء البني او الاخضر او الاحمر اللي هو الكوكسيديا، او الابيض اللي هو المميت اللي طبعا احنا بنقول عليه. يعني بخاف جدا جدا من الاسهال الابيض. جربنا كل الاعشاب، ويعني دايما بنخاف بنعمل له الف حساب الاسهال الابيض ده. فالكزبره عندك مش هتكلفك حاجه، موجوده في مطبخك، انت ما عليكي غير انك هتسحبي منها هي بتبقى موجوده مطحونه عندك في المطبخ. هتغلي معلقه او معلقتين حسب كميه الميه، كل رتل عليه معلقه كزبره. وهتسقي الفراخ، والله اسقيهم 3 ايام، 3 ايام اسقيهم وشوفي النتيجه بنفسك. نتيجه هايله بصراحه. ده كان الفيديو بتاع النهارده، بتمنى ان اكون قلت حاجه فيه مفيده. تنسوني في الاشتراكات واللايكات. كانت معاكم اسماء من حياة أسماء.